كان سيدي. لا لا لا. ربي جابك تصنت معنا. هذا شحال من شهر رانا نديروا الاجتماع، وش درنا في هذا شحال من شهر درنا اجتماع، ما درنا والو. إلا نجمعوا كل يوم هكا ونضيعوا وقتنا ما يشقاش. إلا نديروا باش نقوا la cité نقوها، إلا ما كانش كل يروح لدارها. شحال من خطره هدرت معاكم ما تعرفوش. والطوبات كلاونا من عينينا. est-ce que عندكم قلوب انتوما؟ احنا غير النظافة وما قدرناش عليها، وال parabole نضنا كامل نجرو ونخلصوا فيه كيا ورميه بن عمي، ها وخمس فرنكات ما قدرناش عليها. الفايدة نتاع الجميع عمرنا ولا نتفاهموا عليها الجماعة. نيشان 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 كلمة اخويا. سمعوا الخاوه، انا منرفي. انا هالكاف انا مازال ما عودتلهاش. انا وين تعود؟ تعود la peste ولا بغيت تموت؟ قويدر قويدر روح هنا. طلعت فوق الدار معايا. خليني غير نفهمهم. ما تفهمهم ما يفهموك. هيا طلع قدامي. الزهر هذا ابن عمي. مش غادي كاين. هيا ما كان الجماعة الفارغة. انا ما فهمت والو الخاوه. انا المراة تجره من الودن، هذا راجل هذا. انا عندي في الدار اللي من البق ما يسخدش، انا ما نحملش انايا. انا هو السبع في الدار، كي تشوفني طيح منها النص، راها معايا والو كاع ما تعرفهاش. تغير. زعفانة. شو جبت لك؟ روح نقز رضيع. نبقى غير نحرط عليها. المرأة لازم لها الراجل اللي يحط لها راسها في الأرض. هي تجفف وانا واقف عليها كي الشضارمي. وهذا النهار جيت داخل للدار لقيت المراة مغشه. اي يا فوتت نهارك حلقة رامي. هيا يلا مالك روحك كيما هكا حب مليح. تعال هذا يلا هربت هادو هربت هادو خافني ما باقي حد عليا. ايوا حط هيا هكا اغسل مليح. خلص خلص بكريه. بعد النهار نسات المواعين المسخين. اي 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 فات عليها نهار كحل. انا وليت نرقص بلا بنديره الخوا. بشوية عليك بشوية عليك شوية خلي هذا ما كلشي طلع على غير الماء. الف يا لطيف. ما كاش غير الهف، كاين وكاين. تعرفوا شو راه مدسوس ولا تبغوا تشوفوا؟ اما لا شوفوا. راك تاكل تليفوني كلاهم ابن عمي كلاهم، ما يعرفوا صوالحهم ما يعرفوا صوالحهم. قول لي خويا تنجم تشوف لي شحال جاتني؟ السلام عليكم. وخر سي محمد وخر، انت عندك 290 خويا، كنت تكلم مع معسكر. وخر الله عرفت عليك مالك هذا مال هذا. ماشي بزاف سي محمد روح la cabine numéro 4. نعم ماشي بزاف خويا، هذاك هو الطريق. برحمة الوالدين. مصيبة الرسمي يكون خرج هذا. رجع ربي يسلك على خير. السي محمد. انت بعد اسمع اخويا بن احمد. ايوا واش قلت خويا؟ انا بالحق. Ben voilà, alors j'ai parlé avec Paris, Marseille, et puis Tout est marqué, mademoiselle. Il avait 5 minutes pour Paris, 7 pour Lyon et 6 pour Marseille. Le total est... Non, je voudrais bien, si c'est possible, vous me rajoutez un autre numéro sur Baden-Baden. Avec plaisir, mademoiselle. Le numéro, s'il vous plaît. 2 minutes, je vais vous le donner. Mais je ne l'ai pas trouvé. Je l'avais ici, mais je ne l'ai pas trouvé. في غردك اختي، في غردك، ما تقلقيش كاع روحك، في غردك. السي محمد. واش قلت؟ شوف اخويا لو كان عبد القادر خويا ملاحة، وخر يدك مالك؟ كي داير اخويا؟ كيف حوالك؟ ابن عمي هذه غايبة. الحمد لله رانا غينا اخويا. يا درا لعبت paris sportif هاد السيمانة؟ لعبت وخسرت حبيبي. با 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 بس استنى، قرع كولي راه جاك. الله يجازيك. وراني خزنت اخويا. الله يحفظك. حباب ولا بطلنا؟ هكذا ولا ما يشقاش حبيبي. صحيح. الله يسترك. مالك مالك من قبيل نشوفك غير. Ah, voilà, je l'ai trouvé. Allez, vas-y. C'est le 92 012 412 12 12. Oui, demoiselle, tout de suite. Merci. عبد القادر، من فضلك دقيقة اخويا. الله يسامحك اخويا، الله يسامحك. الانسة من قبيلة تستنى مسكينه، نظن باللي غبناها. معليش معليش، j'ai tout mon temps, je peux attendre. حاشا، عيب وحده كيما انت خلوها تستنى. من فضلك cabine numéro 4. Merci. De rien. يرحم بوك انت. حقا ال colis راه مخزون وقاضي صالحه، درك نروح نجيبها لك. الله يجازيك. مصيبة الرسمي يكون خرج هذا، اجل ربي يسلك على خير. ها هو ال colis سي عبد القادر. الله يسترك. هيا حبيبي. سلامة. مخلوفه لك وتبقى على خير. بلا مزية اخويا. صحيح. من قبيل وانا نشوف فيك غير ترجف، في غردك يا ابن عمي. تعلموا شوية ال calme صاحبي، ال calme. ها واش بغيت؟ 72 72 72. 3 fois 72، 7 2 7 2 7 2. الو، راهي sonné، ما تقطعوش. Cabine numéro 3. مشات ثاني يا اخويا، طفرتها فيها لا ماشي حرام عليك. 5 دينار من فضلك. ولي انا شاه درت انا؟ القانون اخويا. قانون مليح اخويا مليح. ها شكون مول الطاكسي؟ الله يرحم والديك. انا. يرحم الوالدين اللي كندير فيها مزيان صح اخويا. ضربوا لي التليفون، الشيباني تاعك العمري، دير فيها مزيان، الله يفتح عليك، وصلني عندك. وعلاش راك مقلق كاع هكذا؟ ما تعرفوش تنزلوا شوية للارض؟ Du calme حنوني، du calme، راني وصلوا في هذه البلاد. شوفوا، بيني وبينكم ما تخبروا حتى واحد. المرة الجاية نوضي نوضي، خليني نكمل هنايا. صحة، تفضلي، صحيتي. المرة الجاية إذا عجبناكم نتلاقاو كيما اليوم وفي هذا الوقت. ماذا بيا نقعد معاكم، بصح راهم يقولوا لي خرجي من الاستديو. ايا معليش، تبقاو على خير. Le bébé chat. Et à papa. Papa, tu les bicyclettes. زكي قولي بابا. Papa, tu les bicyclettes. معلوم نشري بنتي بسكلات. ايوا مازال الحال. السلام عليكم. اهلا. لاباس خويا؟ خير. اسمح لي جيتك هاد القيصه. معليش. والله اسمع راني جاي عندك وراني حشمان والله العظيم، سامحني. حشمان؟ والله قلت انت حبيبي وخويا وانت اللي سلكني في هاد الظروف اللي راني فيها. زرعها زرعها تنبت زرعها. ربي راه شاهد بركة. قلت انا نجي عند خويا هو اللي نجم يفيد لي القضية تاعي. اللي انت قولي مثلا راني حشمان الحق تاع ربي باش نخرجها نقول لك صح la vérité راني حشمان. تكلم تكلم. والله القلب ما عنديش comme si زعما جيت خويا كلشي والله ما نطبطب عليك. تكلم كل شيء. بكل صراحة خصني. خصك الدراهم. واه هشام. شحال خصك؟ 100,000. شوف في هاد الساعة ما راهمش واجدين. لا استنى استنى راني ماشي نخدم والعشية ان شاء الله راني نفوت على البنك نخرج شوية دراهم ونعطي لحبيبي. كيفاه؟ الغبينة اللي فيها صاحبي كنت كي راني والله العظيم. راني مغبون اخويا والله راني مغبون. فوت عندي على 6. كون ما تركنيش انت شكون يسرقني؟ فوت عندي على 6. على 6 ياك؟ على 6. بصح نتفاهموا من 3 4 نردهم لك معليش ياك؟ على 6 رواح. ربي يخلصك خويا اسمح لي الله يرحم الشيباني. بارك الله فيك. ربي يعاونكم. الله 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 الله، عاونونا الخبيثة، ربي يعاونكم. الله، عاونونا بخبيثة، ربي يعاونكم. الله يستجيب لك الدرية. الله. إخواني المتفرجين، لا ماشي هكا، إخواني المتفرجين، لا ما عجبتنيش. إخواني المتفرجين، مش عارفة كيف نقول. كيفاش؟ Ça commence؟ Je commence. تعطيني ال top صح. راني نهف، حتى انا باغية نهف. عقلتك انت هي المنشطه تاع هاد السكاتات، انا ثاني باغي ننشط. السكاتة تاع الخطرة اللي فاتت انا ما عجبنيش، خاطر فيه الحيلة مخلطه مع الهف، وانا ما نبغيش هكاك. انا نبغي الواحد اللي يطلع على كمامه كيما هاكو على كتافه ويخدم الخدمة والاجتهاد. خدمتها غاية؟ اسمع اسمع اسمع، شكون اللي قالك اسمع لنا؟ شكون؟ سي تفاحي. انا هو الشاب كان تفاحي لا والو، صح عليه. صح. لا وليتو شيفان. ها. اسمع، شكون اللي قالك تطلع هنا؟ بالمعقوله هذاك. بالمعقوله؟ انا هو الشاب، ما كان بالمعقوله لا والو، لازم تطلع منا. صح، تاع معاهم. نعم. صح. مين من واه؟ دير هنا؟ ها؟ شنو تصلح؟ هذاك سي بن خالوطه هذاك. وانا قلت لك صح ليه، ما فيها ني خالوطه ني مليحة، صلح ليه قلت لك. يا بنيس هاي. ها راك تصلح منا؟ باغي تهبلني؟ شنو اللي نصلح منا؟ سي بن فافور. شنو هذا بن فافور؟ لا انا هو الشاف، اصلح منا. انا هو الشاف، اصلح منا. لا انا هو الشاف، ما تصلحش منا، اصلح منا. باغي تهبلني ولا كيفاش دروك؟ ما قلتش اصلح منا، اصلح منا. انا هو الشاف، اصلح منا. راني نقول لك منا سيدي، انا هو الشاف. مين اصلح؟ منا. منا منا. راني نقول لك انا اصلح ليه؟ في غردك. اوه كيفاش جابك هنا؟ سامحي لي ما كاينش شي جابني هنا، شي جابني من الصباح ندور نحوس عليكم من الصباح. سمعتي انا بركاني من هاد الادوار تاع هذا يهف دا ودا يهف دا، سمعتي؟ انا هادو بركاني منهم. انا باغي نبدل اختي، باغي دور يخرج مني، باغي دور اللي نحس بيه، باغي نفرغ اختي، باغي نفرغ. تبغي نوريلك كي نعرف نمثل؟ يلا وريني. حكايتي أتمس جميع الناس. في الحق أنا نحب وحدة، باغي نبني معها العش، ولكن ما نمشي نزورها البيبان كلها تنغلق في وجهي، ما نقدرش نعيش وحداني، ما نقدرش. سمحوا لي إلا جيت اليوم نهضر لكم على هاد الشيء بغيتكم تفهموني، فهموني وعاونوني. أنا نحب هاد المرأة، عاونوني عاونوني، نحبها. اسكت اسكت حبك اسكت، قطعت لي قلبي، قطع لي قلبي. تبقى على خير. دكتور كاين واحد مريض نجم ندخله؟ دخلي. صح. أهلا أهلا أهلا. ريح ريح ريح. راك مريض يا؟ أنا مريض، عندي هنا كنحس بالصهد. الصهد. الصهد هنايا. وكلي انت تقول مضربيني بيد المهراز. صح صح. شوف اسمح لي غادي نسألك. نعم. تفطر كل ما 12؟ عندي كل ساعتين ناكل حقا. صح. تمدغ؟ نمدغ. تمدغ تشوف. صح في المدير راك مليح. نصب نيفك. مليح. غمز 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 غمز. زيد اخرى. لا زيد زيد اخرى. مليح عينيك راهم مليح. ما شحال كليت لوبيا 12 لا؟ تبارك الله. دير لي مال هذا؟ des fois شنو تاع clémentine؟ des fois الليمون. صح. نوض شوف. نوض خويا نوض. نوض. دير هذا. مليح مليح. دور دور. زيد دور. زيد دور. زيد دور دور دور. هاي حبس حبس كده. قريتك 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 قريتك. اسمح لي اسمح لي اسمح لي. نسيت كاع ما حتى دور نسمح. هيا روح. يدك أخرى. مليح. دور شوف هذا. ارقص ارقص شوف. دق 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 دق. راك مليح. فرق ياسرك مليح. هيا. لا شوف شوف شوف. مليح مليح مليح. قوم. شرب بزاف الماء. شرب. راك خالص لا؟ ريح. بارك الله فيكم. بسم الله. دجال تبغي دجال؟ نموت عليك نموت عليك. ثلاثة مع ياك؟ كي قال خلطت بالماء؟ صح. اصبر اصبر ندغل اصبر ندغل اصبر. عاود ندغل شوية. اي مليح. تفل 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 تفل. اي مليح. ايوا. اسمعني اسمعني نسيت حاجة. نط نط نط. طيب طيب. ايوا. اغسل شوية، اغسل اصحابي. العقرة. اغسل. العقرة. صابون ثلاث صابون. ثلاثة في النهار. ثلاثة في النهار. نعم. نعم. ايوا. زيد ما تمشي اخرى. لا انا ما عطيت لي في ال dessert. هذا فور ماشي اسمع هذا. ما عطيت لي في ال dessert. dessert؟ نعم. تبغي ياوورت؟ لا نبغي mollesse. Mollesse. زكي. Mollesse. Mollesse طرشني. هذا كيلو mollesse ما تاكلهاش. غير هذا mollesse ياك ما تاكلش. ايوا. خلي جاتك صندوق خلي. هاك. روح لل marché. تلقى كلشي. احنا السلعة عندنا. كلشي. كلشي كلشي. هيا روح. الحمام اللي طلع. مدينة وين؟ بارك الله فيك. روح روح. بارك الله فيك. هيا الله يعاونك. صح ولا ما ريحش ولا صح. يكون خالص. ها؟ يرحم والديك، اي مريض بزاف، طبيب هذا مليح. شوف الحاج طيب هذا يفوتك هنا هنا هنا، يركزك تاع شوله، يوكلك غير بانون تاع شوله، حب الملوك والله يسد. شحال صومي. هذا بزاف. الهف يا لطيف. اليوم ما جيتش ننشط وحدي، اليوم جبت لكم واحد الضيف عزيز عليكم، تبغوا تشوفوه؟ ما نوريه لكمش صعبة. اي صح معليش ما تزعفوش. اي حل حل حل، خاف افتح الكاميرا، يلا اعطيني ال large، يلا زيد زيد شوية زيد شوية. ها هو شفتوه؟ واليوم غادية نقريه، ولو كان ما يقراش مليح نعطيه طريحة. من فضلك. لاباس خير ولا كبير؟ لا كيما تبغي. صرف لي فعل هفة في الحاضر. نشوف. هفة. فعل الهفة في الحاضر. في الحاضر نعم. سهل. ابدا. ابدا. نبدا. نعم. انا نهفك. انا لا في التصريف تاع الفعل. حاضر. انتي؟ نعم. تهفيهم كاع. انا نهفهم. هو هذاك يهفك انتي؟ لا لا لا. نعم نحن نهفوهم معليش. نحن نهفوهم. انتم تهفوا ها. لا معليش خليهم وانتم كلهم تهفونا. هما يهفونا واحنا كاع رانا مهفوفين. مليح هذا اللي قلتها دروك؟ ça va. دوك نجيب لك واحد اخر. لا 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 حبس اخويا راك هفيتنا. ايوا ما بقتش معنا الحياة، ما بقتش معنا الحياة، ما بقتش عشت البساطة، راحت القناعة وفنات، راحت القناعة وفنات، وكثرت مع الغلطة. انت ارواح اركب. انت غولة غول ممنوع قدام، اركب. هيا شوف يرحم الوالدين دمر مع اللي بغيت الله غالب ما كان والو لا دراهم لا على بالك اللي كيس راهم غايب كملوا يرحم الوالدين يلا. يا باش يقدم الاخر. هاي هاي هيا روح بركب بركب بركب. اسمع خويا حل عليه حل. الرحمن الرحيم هذا صامت هذا ترمتك. ما راكش تشوف باللي وحده راهي قدامك؟ وين راه قدامك غير ضرب جاتويا كبير هكذا بوقرك يا ابن عمي. سمحي لنا مدام تفضلي مرحبا بك فوق راسنا وعينينا. تفضلي يا لاله تفضلي تفضلي يا تفضلي ابن عمي oui تفضلي مرحبا بك. ابدا ما عنديش ساعة ما كاش. واو ما فهمتش ما فهمت. عاود عاود عاود. تاسي تاسي تنوض غادي غادي تبط دينني دينني تاتا بوف. موت انا انت. يا ربي يكون غير واحد بعد نفولوا به الفاهم وتقول واحد الناس كملت الله يحفظ وسطها. ما بقات خدمة ما بقات. شو سبحان الله العظيم تقفرت ولا صحراء. يخصك طاكسي؟ هاي راه طاكسي راه عليك يرحم باباك اركب فيها جبت لك ربي. حتى واحد ما بغى يطلع معايا غير الفات. انا نخلصك تركب معايا ولا ما تركبش؟ هات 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 شوف هات دوك انا درت الطاكسي ما يركب فيها حتى هات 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 اطلع معايا نخلصك نخلصك هات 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 نخلصك هات هات. هات مساء الخير عليكم. أنا تاني كاني جاية في الطاكسي غير باش نقول لكم تبقاو على خير، تبقاو على خير. قلتها غاية ça va؟ على بالي. على بالي بلي انا المنشطه المخيره في المنشطات، ما كانش منشطه تلحقني. واش قلت؟ علاش قلتها؟ سامحوني، المخرج قال لي علاش قلتيها. بطلت، مانيش منشطه مخيرة، انا التالية في المنشطات. هيا تبقوا على خير. السي الهف يروح كما يحب ويرجع كما يبغي. السي الهف داير رايو فينا. السي الهف دا كل شيء وخلانا احنا على la jante. السي الهف هذا الوعد نتاعو جانا في الطيارة. إيه شكون يقدر يوصلو ولا يتكلم معاه؟ السي الهف الوفد نتاعو مخليه دايما بعيد عن الاطارات الاخرين. السي الهف عنده عمارات من الاوراق. السي الهف داير رايو فينا. السي الهف دا كل شيء وخلينا احنا على la jante. هي قلت انا في هذه المرة يعطيني غير شوية من رايو باش نشم غير شوية رحمه. والو بالهف. السي الهف يبغي دايما يخرج يحوس. هي قلت انا مالك هذه الفرصة الوحيدة اللي نقدر نتكلم معاه والو بالموت. اخويا انا عندي 5 ولاد وراها مهروزه عليا، لو كان يعطيني غير شوية من الهف تاع الدنيا هذه، غير شوية هف، غير شوية هف اخويا يرحم والديك. لف لف خلصوا بيه بكري يا اخويا، لف نبدا وحنا صغرين اخويا، لف راه بعيد عليك راه الفوق. لف قلع قلع وخر متريب لف. الهف الهف يا لطيف. طولت بزاف، معليش صبروا معايا شوية، هذا هو وقتها. هيا جات، تفضلي قولي شراكي باغية تقولي. انا بغيت نعرف تقولوا لهذاك الصراط يحبس يبركا من الهف، وثانيك بغيت نعرف شكون اللي راه يلحن لكم اغنية ال générique. اسمحي لي نقول لك، قضية صراط هذه قضية بينك وبينه، أما قضية ملحن ال générique فهذه غاديين نخلوها مفاجأة بعد ما نشوفوا مع بعض هاد السكتش. وعزة وعزة يا أربعة. انا نقول حيا غلك بلك بلك اسمع. ما سرك يلي. رفيق خطيك سرك في بير. خاطي خاطي سر تاعك راه في البير. الهف الهف يا لطيف. راكم هنا؟ كي راكم؟ نسيت الخير عليكم. بغيت نقول لكم مين سيرة تكشف السر، غادي ثاني كان نقول لكم شكون اللي لحن الاغنية. زوج دقائق. اللي لحن الاغنية هو مصري الهواري، وعلى آلة السانتي هذيك راه مكتوب هنايا رسطان وحسين الشريط، وتحت اشراف كاتب. راسي راه دارني، راني عايه بزاف، سامحوني راني باغية نطيح. راسي je suis fatiguée، والله لا fatiguée يا ناس. هفيتكم والله غير هفيتكم، راني نقز كي الغزالة، ماذا بيا نقعد. بصح صحاب استوديو هما اللي راهم دايرين ريانهم، انا نقول لكم هما اللي حكموا، هما اللي يقولوا لي قعدي وهما اللي يقولوا لي خرجي. على بالي راني خارجه على بالي، سامحوني. هيا تبقاو على خير. خف الناس يا محمد، خف. وين دخلت؟ هذه 10 ايام اللي دخلنا ولدي. نعم. 10 ايام؟ نعم. اديها فتشوها، اديها. شو هذا تفتشوها؟ ما تحترموش الحرمة انتم ولا وليدي؟ سي محمد ريح عليه. هذه حرمه وراها مريضه. سي محمد رانا نخدموا في خدمتنا. هيا تبعني. راه منا. هيا تا. واش تاعك سيدي خويا؟ هيا تربح. قلعي. قرب تشوف المزيود. OK الشباب، هذا ناقص ميزانك هذا. شوف passeport تاعك. تفضل. الهف. اشرحي لي ما معنى المفردة التالية: الهف. الهف معناها هف، يهف هفا، وتعرب هكذا: الهف فعل هف ومغالطة مرفوعة بالهفة الظاهرة في آخره. هايل، عظيم، عظيم جدا وجدا عظيم. إليك 0 على 10. سهيلة، حلي الباب على خويا. صح. هاي لاباس؟ خير خالتي. يا بنيتي، جيبي لها حاجة فاش تبغى جيبي. اليوم انا جايبت لك اخبار جديده. على بالي يا بنيتي، كاش dossier جديد. ها راكي عارفتني، هذه هي طبيعتي. خيره خيره اللي تسكن تحتها، راجلها دايما يحول، والو عمره ما يعيا. ايه، وهذيك الشاديه تاع فاتحة اللي تحتها، السعد الشباب اللي عندها دايما بالفاليزه وال costume. نخايتك اجتماعات كاع ونسيبوا هاد السعود. بصح انا اللي راه مجنني ومخرجني بعقلي هو هاد السمين تاع مختار مختار. هذاك نسنست عليه وكان عنده l'usine تاع الكاطو. بردي. ايه، يبات ساهر مع l'usine. ايه، 2:30 3 تاع الصباح نخلي راجلي راقد ونروح نعسه في التاقه، يا يضل يحول في الماكلة والصناديق. دوك الصناديق غير يدخلوا كما يخرجوش. ايه، مرتو ملي سكن وهو مبلع عليها، عمرنا لا شفناها. واحد النهار طبطبت عليها، قولي اش قالت لي؟ قلت لها حلي باغي نهضر معاك. قولي واش قالت لي؟ قالت لي روحي خي ما يجي راجلي ياكلني. انا بغيت غير نشوف واش عندها في الدار، عمري لا دخلت عندها. خالتي حده، انا خليك نول عند بختك. روحي يا بنيتي روحي. على خير. احكي لها هذا ال dossier. ما تخافيش، نعاود لها كل شيء كيما عوايدي بالبوته. تبغي روحي يا بنيتي. ما تنسيش تحكي لها. اي اي اي، ثاني كان غادي نخبركم، ماشي غير هما يخبروا. بغيت نقول لكم على ذاك المصور، زعما يا سيدي مصور ما يجي يصورني حتى من يدير شوية تاع تفال منه، من عاد ويدير ذاك ال casque عاد كنا باش يصورني. اما هذاك مهندس الصوت زعما يا سيدي يجيب لي هذاك الميكرو قد نهاك ويقول لي ديريه هنا باش زعما نهفوكم، حسبوكم ما تعرفوش الميكرو راه هنا مدسوس، ويقول لي نهفوهم. ما على باله شي. بغيت نقول لكم ونخبركم على هذاك مدير التصوير، حيها عليا وحيها عليا، زعما مدير التصوير يجيب هذيك المطرق تاعه ويبدا يدور يدور حتى من يقليني ويشويني، عاد باش يقول لهم صوروا. بصح على بالكم انا راني خايفة تقعد سر بيني وبينكم، خاطر على بالكم راهم يطردوني من الخدمة وما عندي حتى خدمة واحدة اخرى، حتى خدمة هذه الخدمة تاع الهف وراني غير نجبد فيها من راسي، والله ماني فاهمه فيها بولون. بغيت نخبركم على هذاك المخرج، وهاي وهاي واحد النهار قبضني زعما مخرج ما يعرف يدير والو، قال لي tu n'es pas bien maquillée، زعما يا سيدي هو يفهم في الماكياج وهذا مشي ماكياج. قلت له يه هذا ما بانلكش ماكياج؟ ما نعرفش انا ن présenter. ونقول لكم ما يعرف يقول والو غير action action، حاسب على روحه راه يخدم مانيش عارف وين. ومين يقول كلمة الاكسيون عادك انايا نسقم روحي كيما راني هكا شابه ونقول لكم راني كثرت عليكم ساداتي اوانيسي، دروك تبقاو على خير، bye bye. راني نوجد روحي باش نروح الخدمة. شعلي التلفزيون، شعلي. هذا ما كان التلفزيون. ها وين تاكلوني؟ روحي هنا، روحي هنا، حطي لي 10,000. عاود البارح كنت كبير. حطي لي 10,000 باش باش مبرور ولا؟ ما عنديش هاد الساعة صافي صح ما شفتش لا نجيب. هيا ماشي الله في خايف. هيا فلوسوني، روحي. Votre linge devient rayonnant de lumière et de fraîcheur. C'est l'essentiel, tu ne crois pas? طيبة! طيبة! راني جاية راني جاية. شنو الهبطة؟ شنو الهبطة؟ يا نغسل في الماعن نصبح ولا مع الشقة، شنو باغي ندير؟ ما كان لا شقة لا ماعين لا والو، خذيها من بعد. هو راقد وحنا نقدروا. بلا فم دونك ها؟ راسك هذه بدي ديري راديو، ديري راديو. ولا ديري la six ولا la cinq، شوفي حاجة مليحة. روح ديري la cinq. ديري la cinq خفيف. هذيك والو، هذيك والو، بدي الاخرى. ما تاكلوني اللي راسكم. هيا خليني نرقد يا سي حسين، خليني نرقد. صافي خويا. خير. أنا باغي ندير التحقيق على التحقيق اللي هو التحقيق اللي لازم يكون تحقيق. تحقيق؟ كل شيء راه مجلخ اختي والعيشه غالية. الانسان بشهريته وما راش قادر يعيش. اللحم حنا رانا ناكل. لحم غلا راه طالع فوق كاع. وحتى الخبز هو التالي ولا غلا. واش قادر الانسان في هذا الوقت يعيش خبيزه؟ تحقيق. اي عييت. لا الخدمة تعيي، والخبز يعطيكم الكوراج ويعطيكم الجهد باش تكملوا خدمتكم. صحابنا الخبز كاع ما يترماش. انا نقول لكم حاجة، الخبز يتكل هكذا باش يعاونكم ويعطيكم الجهد. عمركم ولا تزيدوا تقيسوا الخبز. الخبز حاجة رفيعة وغالية، ربي يعلقنا كنا نقيسوا الخبز. واللي يبغي يدير la taille كيما كيفي هاك يشري على حسابه. الخبز ينتكل، ما تقيسوش الخبز، حرام عليكم ما تقيسوا الخبز. سعفوني. اللي موالف يشري 4 يشري 3، لا شاف روحو رمى petit pain يشري 3، ما يشريش 4، ما ينضر من جيبو وما يرمي الخبز، ولا لا؟ راكم معايا ياك؟ على بالي. شوفي يا المبلع، شوفي كيفاش زوجته مطورة قارية وفاهمة زوجها. أنا حصلتي في كعاتي وبقيتي عليا غير تجري كيف الجنينة. الدنيا ظلمتيها عليا، حاجة ما تفهميها في هاد الدنيا. شوفي الآداب، شوفي الوقفة، الله يبارك، واقفة معاه اللي حابة تقول له يا راني هنا وراني في كتافك. اي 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 اي، هذا هو زهري. شوفي يا الطيرة، شوفي كيفاش دايرة الحايك وشادة في أصلها. وين توصليها؟ وين هذيك الطيارة وقلة الأدب اللي عندك، اللطافة كامل ما تعرفيهاش. كلمة زوج راني قارية ونفهم خير منك، ديرتني أنا اللي فارغ وما نفهم والو، وانتي المخ الكبير والساس نتاع الدار راكي غالطة. لو كان ما انتي جيتيني في طريقي، لو كان اي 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 اللي حاسبة روحها هي المطورة والفاهمة ما تدخلش للدار. بصح الله غالب، هذا هو زهري. عيش في الرحمة والنعيم يا شيخ، عيش عيش. ما راناش عارفين الا نحاولوا نلحقوا بالعصر ونتبعوا تقاليد نتاعهم ولا نقعدوا على تقاليد نتاوعنا. انا ما فهمت والو، واش تخلط لي l'avance مع ال retard؟ خويا حبيبي من عمي وين كنت؟ حاري ندور خوك، قلبت عليك الارض اخويا، ما خليت قهاوي كوانتين بولفارات غير نسقسيك ما كانش. ابن عمي كاع ما تخش في رحبه، حالك عارف خوك يدور غير الخير. تعرف باللي غير الحباب اللي يحوسوا عليك ولا لا؟ الله يسلمك الله يسلمك. تفكرتك على بالك باللي اليوم راك معروض معايا يا حبيبي. ايوا هكا ساعة راك خالص يا شميتها هادي. نعرفك باللي تشم الدراهم من بعيد. باغي تعرضني ولا كيفاش؟ اليوم غادي نعرضك. عمر راسك restaurant. لا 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 حبس حبس، فكرة مليحة هذه تاع المطعم هي المخيره. راني هنا يا ندخلو نغلقوها، خلص عليه الغلقه كل اللي تبغي. راني هنا راني هنا خويا. هاي فوت بس شكرا ثاني. استنى استنى استنى، كاينه مشكلة. خير ان شاء الله ثاني هذه. على بالك المعلم تاع ال restaurant اللي رانا رايحين له. ايوا. في الحق انا وياه كي ال gâteau الفار. حسب ما عنديش، حسبني escroc. اودي راني هنا خوك، راه هنا كاع ما تخممش، هذه اختنا منا غادي كنا ناكلوا ونخلصوا بدراهمنا سيدي. سايله قاع. شوف شوف تاع دير، اعطيني نصيب دراهم. ايوا. نديرهم في جيبي. صح. واه. وكي ندخلوا ونغلقوها مليح، كي نجوا خارجين انت لعبه تخلص وانا نحلف لك. كاينه هذه عفسه على ما كاع. اماني نقول لك حاجة، هالمكتوب كول وخلص كيما تبغي. هذو قال لي عندك ندبر راسي. هيا نفوتوا خويا. استنى شوف، لا لا حسن نتمرنوا. يا نبدوها من دروك. هيا رانا دخلنا غلقناها خرج قال سنيك. عمرها خويا. الحمد لله. الحمد لله. ابن شي جاي. السلام عليكم. صباح. الحمد لله. كاين هيا هذه العفسة تاعها، دير العفسة اللي باجي. ندبر راسي اسكت منا باش نشوفك ماشي مليح. ابن عمي. لا والله والو. نقول لك حاجة، اليمين الحم الشيبانيه انت حبيبي. انا عرفتك مشي. هيا خلص روح دبر راسك. انا شحال جات خويا؟ 50. اي هاك خويا، الله يعاونك خويا. هكذا العفسة. تاع ربي. هيا بسم الله. تعال بابا ندير سكن المكان. عندنا شربة ولوبيا وحمص وسباجيتي وكوتليت وبيفتك وكبده ودواره وبلوب ودجاج rôti. انت japonais هذا ولا شنو؟ فهمت شي حاجة؟ والو والله بولون. انا اعطيني شي دجاج. عاود كل شيء في غلط. عندنا شربة ولوبيا وحمص سباجيتي وجبنة ولوبيا وكوتليت وبيفتك وكبده وبلوب ودجاج rôti وراك. انا اعطيني بطاطا la purée، واعطيني بطاطا فايضه، واعطيني بطاطا سلطة، واعطيني بطاطا ragoût، واعطيني بطاطا هرقمه، واعطيني زدنا بطاطا ragoût. اسمع، واعطيني بطاطا حلوة خير. كان dessert بطاطا حلوة الله يفتح عليك. شوف جيب لي انا شي حاجات بيفتك، ها سباغيتي. اسمح لي زيدني بوزلوف لك يعني. زيدني بوزلوف زيدني مع شوية لوبيا. جيب لنا قرعه limonade. limonade. الاخرى مشروبات. مشروبات الهفله كاين. هاي زدت حاجة صاحبي. قليل علي انا نقول لك صاحبي. الله فيهم الله فيهم. هذول عطيني هذول عندهم درهم. لا تشغل. كنتهلا فيهم. قلت لك الله سقسيك خويا. هاكا نشرب كاس معنا. شبعت خويا؟ والله لا ينطق. غير حاجة شبعت la vérité. La vérité. La vérité. خويا وصحتكم. يسلمك. صحتكم خوتي، صحتكم صحتكم. شو جاتنا خويا كاع؟ اش كليتو خوتي؟ انا كليت بطاطا ragoût. بطاطا ragoût، بطاطا فايضه، بطاطا فايضه، بطاطا سلطة، عاود، بطاطا purée، زيد، وكليت بطاطا حلوة c'est tout ومشروبات. Pour le monsieur. انا عندي شطحة حجاج، حجاج، بيفتاك، بيفتاك، سباغيتي، زيد عاود، قلعه دجاج. Dessert ولا حاجة اخرى؟ لا لا لا. Bon لا دقيقة minute ونحسب خويا. 60000 60000 60000. راك محقق بلي 60000. راني محقق بلي 60000. لا قلت ربما بالك رانا pas problème لك ولا انايا عندي في الراس. عندك في الراس خويا 60000. راك محقق ياك؟ انا محقق سبحان الله. لا قلت ربما رانا ندير لك شوية زيادة ولا خافوني شوية parce que هذيك. لا الدراهم اسمح لي شقايا كاع. واللي قلنا شاور اللي تفاهمنا عليها برا. والله ما عقلت. تخلص؟ لا 60000 60000. لا 60000 تفاهمنا عليها. لا 60000 دراهم ما 60000 ما عنديش. من بعد نقول لك 60000. راني قرات في خوتي وخافوني شوية. اسمح لنا دقائق برك. صح اسمعي خويا مش الناصر ناصر دقيقة. صح. تكون جاية. سي محمد رانا نقول 60 ما كان جينا والو. الدراهم راه هذه خدمة ما ناش نزعقوا. وحنا نزعقوا ما كان نزعقوا. d'abord تعطيني 60 ندخل معايا الداخل، ندخل معايا الداخل غادي نهضر معاك. وعلاش؟ على خاطر حوايج رخاص نرخصوا بكرامتنا. هذا انت ثاني، ادخل ادخل. السلام عليكم. السلام. ريحت ولا مازال؟ والو ادخل يا والو. على بالك باللي ما نجمش نحلوك اليوم. وعلاش يا خويا وعلاش؟ الا تحلوني قولوا لي، ولا ما تحلونيش فهموني. انا باغي نهبل، انا لازم نعرف. انا مليت. لا اله الا الله محمد رسول الله. هما كوعد، هما كوعد. راني في عام وانا نستنى. ها خويا قتلوني، قتلوني بالشمعات اخويا. علاش قتلوني؟ علاش؟ نعاونك شوية. انت على اخويا يوم طويل الشمعات في بلادنا. فؤادي بغى يطلق. شوف المدير. المدير، شوف المدير ولا المدير على اخويا. ما تروحش هاي قلت المدير والله باسم اليوم نحلو. عاود هذا هو الغير. نعم نعم هذا هو. غادي نحلوك طبعا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ورينا باش يعرف خيط. هذا الخيط الكحل باش نخيطوه هو يجي. هذا اللون تاعك، هذا الخيط الاصفر تاع المصاري. نروحوا خلينا نروحوا. هذا الخيط الابيض باش ما يتقطعش. الابيض. دروك ورينا مسكره. مسكره. L'anesthésie. Dernier modèle. شو dernier modèle. هذا bistouri كبير. Bistouri. ورينا الموديل الاخر. هذا bistouri nouveau modèle. وزدنا خممنا بيك باش ما تتحركش. ما تقبلناش. جبنا لك حاجة اللي تتهنى وتقعد مكسر. يسلمك خويا، ما تهربش ولا ربي يخلصك خويا. ما تخافش، حنا نتهلاو في المرضى كيف اليوم. ربي يخلصك خويا، ربي باش ما تتحركش. ما تحركش. لا ما نبغيش. ها هي لا شو كي دايرة. هي لها العملية كما يلزم اليوم ان شاء الله. يا خويا الحق على ربي، انا بغيت ريحت ما عندي ما نقول. والله لا شدوه. نوضي، راهم يتسناو فيك باش تقول لهم تبقاو على خير. ما رانيش منجمة نرفد يدي. ديري شوية courage. صح. تبقاو على خير. نعرف نهف. التمثيل هف، وكل شيء هف هف هف. نعم شكون؟ دخل. السلام عليكم. السلام. هنا جريدة الهف. نعم هنا، تفضل. واش بغيت؟ بغيتكم تتكلموا عليا شوية، ديروا صورتي كبيرة في الجريدة باش كل الناس تعرفني شكون انا. على انت شكون؟ انا هاي فانا قريت 10 سنين في امريكان. نعم. شا قريت؟ قريت سوليما وبوسطن هوليوود. انا راني شايفاتك بصح مانيش عارفه وين. شايفتني؟ راني شايفاتك واه. يمكن راكي شفتيني في الافلام من غير شك. خدمت بزاف في الافلام مع امريكان، مع الهند، مصر، كونغو، تنزانيا، كل الناس تعرفني. انا قلت لك قريت 10 سنين في امريكان وتعلمت كلمة Saturne motore azione coupé. لازم الجريدة نتاعكم تتكلم عليا. عندي استديوهات كبار، خدمت مع ممثلين كبار، نظن تعرفين كينغ كونغ مثلا، تعرفيه؟ كينغ كونغ شحال تقهويت معاه. كاين انفري بوحجر، كاين شمس الدين، انتم تسموه جامس الدين، حنا نسموه شمس الدين. حبابي كبار. راني شايفاتك وين؟ إيه قلت لك عندي معرفة كبيرة. عندي maquilleuse خاصة ليا، تبدلني هي في كل وقت. نعم في كل وقت تردني شيباني صغير كل شيء. عندي كذلك حبابي بزاف، وانا شوية متخصص. واحد المرة زعفت خرجت كما كنت maquillée. دخلت الاستوديو، حليت الباب، بقيت نعاير. ما نحملش انا الناس، ما نحملش. فكرت عرفت وين شتك. وين شتك؟ مشيت تبيع المحلو في البلاد. محلو؟ واه المحلو. مخرج هفاف. محلو اختي، محلو محلو. هذا plan مطرطق. مشعولة. أنا مانيش مغرورة كيما هذاك الهف. أنا نمثل وننشط في بلادي، هنا في بلادي. بلادي فيها الخير والبركة. رواية صغيرة كيما هذه اللي غادي نشوفوها تنسينا هم الدنيا. أكسيون. نسيمة، نسيمة. شوشو جيت. Bonjour chérie. كنت غير نستنى فيك. راني غير نستنى فيك. على بالي اليوم la fin du mois. Oui ومن بعد؟ وعلى بالي باللي خلصت. Bien sûr ومن بعد؟ وعدني باش تشري منقوش. ما كان لا منقوش ولا زوج. نعم هاد الشهر j'ai pris la décision de faire des économies. الارض راه عندنا هادي عامين. الا بغيتينا نبنوا فيها لازم نديروا des économies. Oui je suis d'accord avec toi. Ben voilà، أما هذا الشهر لازم نزيروا الحزمة، ما نخلصوا دو كرا ما ندو بيس ولا تاكسي، ما نخرجوا les restaurants، ما لازمش نمرضوا، ما لازمش نشرو الدواء، ما لازم نديروا والو. والماكله؟ ما ناكلوش. ها؟ Oui نصوموا. شوفي جيبي لي ال carnet نتاعي. خفي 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 خفي. نستنى روحي ريحي. Bon وين voilà. شوفي مليح، تسنتي الشهر اللي فات فطرنا تعشينا وبتنا عند امك 10 fois. هذا الشهر pour nos économies، اما لازم نفطروا نتعشوا ونباتوا عند والديك au moins 20 fois. ها 10 يوم اللي باقي c'est moi problème. علاه دايما والديا؟ والديك عمرنا لا شفناهم، تعشينا عندهم غير 5 مرات، علاش ما نزيدوش 15؟ والدي انا عندهم الضيق، انا وين يديروا نني؟ وين؟ Bon c'est pas un problème. شوف امالي لازم نشوفوا على حبابنا. J'ai la liste هنايا تاع حبابي. Alors voilà النهار الاول ها نروحوا نفطروا عند عبدو. Bon le 2 du mois عند بن جيعان الهواري. Le 3 du mois عند صاحبتك بن زرزور خويره. Mais مانيش نهضر معاها. مالي صالحيها في وجه les économies صالحيها. ها الاربعاء الخميس والجمعة العراس، السبت الحد الطهاير، الاثنين الثلاثة الملاك والفاتحة. شوف هادو كاع اللي قلتهم لي فطرنا وتعشينا وفطرنا وتعشينا عندهم حتى اللي ملونا. نقول لك حاجة، شوف كيفاش دير كاش ما تداصر ديالنا حباب جدد يكبروا بينا ويا. Mais ما عنديش الوقت ماشي غير ما عنديش الوقت، راني نضل رايح جاي رايح. شوفي البارح في station تاع الطاكسي بغيت ندير معرفة مع واحد، انا جيت تجي على ما جا طاكسي داه، بغيت ندير معرفة مع واحد اخر جيت طاكسي داه، والطاكسيات نضل يتقلوا. هاد الخطرة نعماو ماشي غير نعماو. Bon معليش انا je suis très intelligent ودوك نلقى la solution. شوفي bon ما تنسيش ها المصروف نتاع هاد الشهر والو ما يخصش ندسوه وين درتها؟ نديرها استني درتها. ما تتهلكش؟ لا لا ما تتهليش، ما تتك والو. لا لا نهضر. لا واه استني يا حوش البارح اليوم الطاكسيات كانوا الغاشي بزاف، وحسيت في خلاوني ارزاوني خلاوني. شوف l'économie داها الواد اختي، داها الواد l'économie ضاعت. عاش من عرف قدره، وانا باش نعرف قدري لازم نخليكم. اي تبقاو على خير. هيا انتوما يغلطكم واحد ولا الاخر. روح نعاونك، روح نعاونك. شو الحاج وخر هذه وليا نعاونها. ولا فاصفر قبضه لي ولا ورا صح. وخر تضرب شوية. وخر ما يصيح والو. هيا انت روح منها روح. انا قدامها. السلام عليكم. هاتي نعاونك هاتي. السلام عليكم. صحيح ما تخافش عليه. كيفك داير؟ لا لاباس الحمد لله بخير الحمد لله. انا passeport. بسم الله. هاك خويا ما عندي علم ندير كفوف هنايا ماشي كاش ما على روحي. هو انت غير رايح جاي. هاك عارف خوك لا خدمة لا صدمة، هذه خدمتي. خطرا وذاك كاش ما نصور على روحي برك. واش راك جاي معاك هنا؟ انا جايب معايا شوية تاع ليبا. شوية تاع ليبا يا. وشحال راك جايب؟ والله ما نكذب عليك راني جايب معايا 250. 250 بغيت تحل حانوت انت وقيلا؟ لا شوف نقول لك صح، عندي la famille بزاف على بالك، عندي المراة واختها واللي تحتها شوية واللي تحتها شوية. عندك دراري؟ عندي 8 تبارك الله. الله يبارك. ونخلي شوية الغوريانه مي تزيد للشهره تاعها. بقى شري هادو شحال جبت؟ راني جايب 150. لا قلل. راك عارف جوارين la famille الحباب. البرد قوي في بلادنا. نقول لك حاجة خويا والله هذه خبزتي نغدا وجهي كيما نتصور على روحي زعما، والله ما نسيت عليك زعما. كلها تبكي كلها تبكي. الحق تعرف زعما هذه القدرة تاعي. كلها تخدمني هذه الخبزة والله العظيم. مرة اخرى قلل. اي تفضل روح. الله يرحم الشيباني يا خويا. لا مرة اخرى والله هذه خبزه. تفضل تفضل. يرحم الشيباني اخوك انا. مرة اخرى قلل قلت لك تفضل تفضل. هيا انت. لازم هاد الهف يحبس. لازم نبنوا حياتنا على الصح. هاكي روحي وحمادك بعديني. خفي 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 سرعي. Bon هذه محمد قدم خويا قدم. هذا سيدي قدم سرع سرع خويا سرع سرع سرع. راه شوف. سمحينا المهم. عطيني ال passeport تاعك. شنو تخدم خويا؟ والو غير قاعد والله غير قاعد. كي يسموك؟ ابو عزاب الهف. بالله خويا ال passeport ما عمرو غادي يطبعوا لك دروك هنا. ما كيف ما لا مشينا والله ما شوف طبعوا لي، استنى تشوف، استنى مشينا. شوف هنا لا هنا ما نشوف والو. هنا ما كاينش هنا. راه فيك مليون طابع اخويا. وشوف هنا بالك تلقاه. ما راني نشوف والو تما. فوق عند ما كان والو سي محمد، خاف لي الله يفتح عليك. وهنا اخويا هنا ما كاينش. سي محمد انت بغيت تهبلني، انت في بالك انت غادي مولي، انت ماكش عاجبني. لا شوف غير ما تزعفش. الا مازال ما طبعوليش دوك نروح لهم ونقول لهم يطبعوا لي هنا، معليش. يطبعوا لك تما. نبدا بالوش معليش. شحال جايب هنا الصابون هذا؟ شحال جايب من طرف الله يرحم والديك؟ ماشي بزاف، 3000. 3000. والشامبو شحال؟ ما بغيتش نكثر هذه المرة، 1500. 1500. هادو من كاع هادو 3000 1500 هادو. عاود ياك عارف famille nombreuse. famille nombreuse ياك. وجداتي الله يرحمها ويوسع عليها وصتني على الدراري، قالت لي انت باين باللي trabendiste انت، على حساب الشوفه راه عندك حمام انت. ولا trabendiste تجيب كاع السؤال على اخويا. اما نقول لك حاجة اخويا، سيب الهف القدام والسلعه ال saisie تربح. جبت لك ربي اخويا الدراري. ما تضيعليش الوقت سي محمد، دوك saisie تربح. هيا هيا الهضرة ما كانش. قدم سي محمد. وعلاش على خاطر حوايج رخاص نرخصوا بكرامتنا؟ وعلاش نطيحوا بقيمتنا؟ علاش نطيحوا بقيمتنا وقدرنا؟ وينتا نفطنوا؟ وينتا؟ لاباس؟ مرحبا. لا رولاف خويا، على بالك؟ نعرف على بالي. انا غادي نطلع نريح ومن بعد نشوفوا. صحة صحة ايمن. روح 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 روح. نعم هذا انا عارفه، هذا انا شايفه. انت راني شايفك انت. المعروف انا. ها؟ تشوف passeport تاعك هذا. هاك خويا هاك. اللي راه قريب يطيح وانت راك قاعد هنا. باين نزيد ندخل. غير اليوم فوتك 6 خطرات يا بن عمي. ها؟ هاليك في النهار انت تروح 5 6 خطرات في النهار. قول الله يرحمك واش تروح دير؟ قول لي. انا نروح نتقهوى ونولي، نروح نشرب اتاي ونولي، نروح نرقص ونولي، انا بغي نروح ونولي. تروح تولي؟ هاو نروح ونجي مليح. نقول لك حاجة والله لا هبلتونا. هاك روح، الله لا يجيبك كاع. روح. الله يعاونك. انا نغير نروح ونولي. ونعلم. هذه المرة ما عندي ما نعلق، المفتاح راه بين يديكم. شوية نتاع إخلاص وشوية نتاع إرادة والحلم يتحقق. كنت حكينا على الهيها زيد احكي. ليه؟ كان عايش ليه صاحبي يا حسرة. ليه ومن بعد بحر صاحبي خوكم كان عايش كي السلطان. ليه؟ باينة عليك والله الا ليه انا كنت ناكل غير ماما يا صاحبي. باينة عليك باينة عليك. يا صاحبي ليه؟ ليه يا صاحبي كان فوق. ولا جيت يا صاحبي علاه. الوقت واش ليه الخوا اللي من اللي كانت تحل عليا الباب كان يدخل الباب يديني في السيارة الطيارات. ليها باينة عليك الناس اللي عايشين باينة على العلك اللي جبته. يعني نقول لك ليه خير من هنا والسلام. هادشي كلشي لهيه كلشي لهيه. والسن اللي خدمتهم لهيه هادو لهيه. في الحق الخوانه الا جيت باش نلايم شوية دراهم ونشري سكينة. شكور على بالك البلاد راه يا يليق الاستقرار. راني جبت معايا 2 ملايين devises. 2 ملايين devises. الا كان شي واحد فيكم franc، الا كان شي واحد فيكم بغى يبدل ما نغليش عليه. كاين ولا خليهم 800% باطل باطل باطل. شكون كيف؟ انا لو كان تقبضني تقلبني تعرف وتنفضني ما تطيح مني غير الغبرة، والله غير الغبرة. انا هذيك الهيه ما نشوفهاش حتى في المنام. روح عند اللي موالفين يبدلوا، روح. انت دايما مظلوم غير دقاقي. شوف صحاب الهيه صاحبي شوف. انا يا صاحبي غير ورقة الامير عبد القادر كافيه فيها البركة، شميتها ولا عمرك؟ وال devises سمحوا لي النقاط. السلام عليكم. السلام. راك داير؟ ça va الحمد لله. ها رمضان؟ لاباس الحمد لله. هو les bambinos توحشتهم على بالك. راه غايس منه كلشي على بالك والله العظيم يسلمك. إيه شحال ما شفتهمش انا على بالك مالي عايش هنا خوك. حبس ما كلعت سكيني الحكاية تاع عليه غير خليها عندك، راني حافظها مليون مرة من عندك. اسمع راني مغبون. بالخير؟ بابا راه على بالك يسمى حتى هو راه في عود بابك، وكبرنا في دار وحده. ماله؟ راه يموت. لطيف. راه يتوجع. لطيف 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 لطيف. الطبيب قالنا لو كان ما تقفزوش به راه يموت. لطيف. prise en charge صعيبة اخويا، صعيبة الجبل. لطيف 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 لطيف. انا وانت كلينا ملح واحد. ايه ونعرف باللي ما تفوتنيش. لا عمري عمري. خاصني 300 devises برك ونعرف كيفاش نرجعها لخويا. لطيف. اخويا انا راني يابس اخويا، انا حالت عدوك، انا راني نشف اخويا، انا راني غريب الهي وغريبان او بغيت تزيدني انت صاحبي. صحيح قسمت لي خاطري حتى نسيت لي همي. صح عطيني غير هذوك الدرهمات تاعي اللي سلفتهم لك ديك الخطرة، انا لقيتك عرق تعقل عليهم. ايه راني نتفكرهم. راني فرحان من وقفت معايا. شوفوا جبتهم لحيين من جيبي وقلت له عيبك تحتاج حاجة وما تجينيش، هادو وسخ الدنيا فهمتني، وسخ الدنيا والحباب اللي ما كوش في الحزه ما همش حباب. بصح حتى هو فرحني. تعشى قال لي عيبك تخصك حاجة وما تجينيش. صحيح صحيح. راني هنا فهمني، نعجبك وتلقاني اليوم وغدوه. كاينه؟ نعم. قال لي كيما هكذا، وقال لي باللي الدنيا نتاع الهيه نرفدها ونديرها بين يديك. نعم. نعقل عليها قلتها لي هذه. صحيح صحيح. شكي الدنيا كنعطيها غير ال bluff. الهف يا لطيف. الدنيا صعيبة وما نفهموهاش. معليش يلا معايا نشوفوا حالة تانية. أسد يا هاك هيا صحي توا. صباح الخير. خير. مرا l'auto نتاعك ثاني. مانيش عارف وانني مقلقة روحي على الخدمة ومش عارفه حبست لي. انا براسك شوف هذه. جدوب ال capot هل. ودي capot ما تعرفش تحلهم. لا تكمل تاع الارسانك. تاع الارسانك دخان قهوة. هو هاد ال panne صعيبة. شوفي خليني مفاتيح وغدوه ان شاء الله. الله يرحم والديك راني متكله عليك ولا ربي تهلا لي فيها انا براسك. الدكتور راني مولفها. هيا تبقى على خير. سلامة. Thank you. صباح الخير. السيارة من فضلك. السيارة نتاعك ماذا بيك ما نعاودش نشوفها، سمعتي شيبتني بايت كاع الليل وانا نصنع فيها، وزيد بزيادة les pièces تاع البلاد كاين. عندك الصح، عندك البلاد باش يدبر les pièces اللي خلاه يضرب كاع المدينة، والمصروف تاع الدراري راح. ربي يخليك، حتى انا نتكلم مع زوجي عليك غير في الخير. قول لي السيارة راهي مليحة؟ راهي تمشي كي الساعة. الله يسلمك. قلت لك بايت حتى ل11 تاع الليل وانا نصنع فيها اختي. الله يسلمك، ربي ان شاء الله يسجل لك الوليدات. قول لي شحال، خاطر راني مقلقة بزاف. قول لي شحال جاتك؟ الحساب. الحساب واحد. دقيقة. صحت. Bon عندنا الدلكو كان مطرطقة. دلكو؟ وين جات الدلكو؟ دلكو تعرف شنو يجي؟ يجي حدا الجرارة. صح، حدا الجرارة، صح. وعندك l'alternateur. L'alternateur شو ولا هذا؟ L'alternateur هو و les bougies والزيت سالتينيش وتحت ال capot. تحت ال capot؟ واه. عندك الصح، صح. كل شيء هادو جاوك هاني 400,000. 400,000؟ نعم. صحة. قول لي المفاتيح نتاع السيارة راهم فيها؟ ايه تنجم تخرجها لي؟ صح. من فضلك. دقيقة. صحيت. الهاف الهاف.